السلام عليكم. كنتمنى الصوت والصورة تكون مزيانة. الا كان الله يجزيكم بخير، شي واحد يقدر يصيفط ليا غير ان ميساج بوغ مو كونفيرمي كو كتسمعوني وكتشوفوني مزيان. السلام عليكم. تري بيان. بدا كيوصلوا لي كومونتير، كنظن ان كلشي مزيان، ما كاينش مشكل في الصوت وفي الصورة. تري بيان بارفي. ان شاء الله اليوم غادي نتكلموا على موضوع ديال كيفاش نقدروا نحسنوا حنا من القدرات الكتابيه ديال الوليدات ديالنا. انا نقدم لكم نفسي قبل ما نطرق لهذا الموضوع هذا معكم. بقالي حسن مامون، اخصائي في العلاج النفسي الحركي، وعضو من جمعية اي ام سي. كنتمنى ان شاء الله اليوم نجاوبكم بطريقة اون فادير بلوز اكسبليسيت على الموضوع ديالنا. وكنتمنى ان شاء الله نوصل الرسالة لكم ونسهل عليكم الفهم ديال شي امور اللي تقدر تستصعب عليكم شوية، في سورتو داك الحيرة اللي كتكون عند الآباء شي مرات ملي تيكونوا الوليدات عندهم صعوبات في الكتابة، أو في الوليدات يكونوا باقيين كيتطوروا. الآباء كيبغيو يعاونوا وليداتهم، ما تعرفوش كيفاش يعاونوهم باش تولي عندهم مشاكل، باش يتجنبوا المشاكل ديال الكتابة. دوكو نحاولوا إن شاء الله نطرقوا لهذا الموضوع هذا بواحد الطريقة اونتر كيمي مختلفة اشاك فوا. دونك الا سمحتوا لي ان شاء الله نبدا بعدا باش نشرح لكم ام تي بو كيفاش كنوصلوا للكتابه من قبل ما نوصلوا الكلمات ديال كيفاش غادي نكتب اون طونك تيل. اولا خصنا نعرفوا ان الوليدات الصغار كونت يفون كومونسي ابخوندغ الكتابه ولا هذا، هادشي ما غاديش يجيهم على غفله. كتطلب بعض المراحل، وداك المراحل فورسيمون كتجيب واحد تدريجيه مختلفه. الوغ لا بروميير دي شوز اللي كيبداو بها الوليدات شنو نقولوا حنايا، شنو هي القدره الاولى اللي غادي يطوروا باش تولي عندهم الامكانيات في الكتابه، وهي تو سامبلومون غيتعلموا كيفاش تو سامبلومون غير لاميليوراسيون ديال لابانس ديالهم. حنا كنسميوها لابانس، هي هاد الطريقه هادي باش غادي نقبطوا يا بثلاثه صباعات يا بجوج صباعات. كيولي لو بيبي من تيكون باقي صغير في الاول، فاش كيشد شي حاجه فعاوت لي ما كيشدها بجوج او ثلاثه صباعات، كيشدها باليد كلها. دونك محدو يفا غروندير، محدو يفا اكسبيريمونتي. ملي غادي يبدا يكبر غادي يجرب وغيبدا يكثروا عليه تجارب. منين غادي هاد المره يشد، يحاول يشد البيبرون ديالو، هاد المره غادي يحاول يشد مثلا ان بيسكوي، هاد المره غادي يحاول يشد كل مره. غادي يبقى يطور هذيك القدره ديالو على انه يشد شي حاجه بواحد الطريقه دقيقه، واحد الحركه دقيقه ديالو غادي تطور. ما غاديش يبقى يشد كما قلنا بلا ما فيرم هذا. كيفا كومونسي يخدم الصباعات ديالو، او اللي يشد في الاول بثلاثه صباع، من بعد بجوج صباع، ومن بعد بصبع. كون جو دي ستادير دو دوا هنايا اس نيفو لا. من بعد غادي يبقى غير الاندكس ولو بوس يخدم جوج صباع باش يشد لو ستيلو، ولا يشد نيمبورت كيل شوز، ورقه او لا شي ان بو دو فيسيل، الا كان شي شي خيط او شي حاجه، ولا كان الحوايج ديالو، او كان شي حاجه بالقرب منه، غادي يقدر ياخد هاد الحاجه غير بالحركات ادق ان شاء الله. دوكو الوليد كيولي يطور في هذه القدره هذه. ملي كيولي يطور في هذه القدره هذه كيولي داك الساعات تنتج عنده الرغبه، حيت انه كيشوف الاباء ديالو كيوليو يديروا هذا كيكونوا كيكتبوا، او كيكونوا كيشوف الاخوه ديالو كيكونوا كيرسموا ولا كيكتبوا. دوكو كتولي حتى هو عنده رغبه انه يطور هذه القدره هذه. تيقول مع راسو انا نبغي نتعلم. واخا تيكون باقي ما عندوش اكسي اللغه، ولكن تتولي عنده هو ديجا داك الرغبه انه يطور هذه القدره هذه. تيولي حتى هو عنده هاد لا فولونتي دو بوفوار لو فير. اشنو كيجي
كيولي اول حاجه اللي غادي يبدا يدير هو بيان سور غادي ياخذ لو ستيلو او لا لو كريون. دايوغ من هذا المنبر هذا كنطلب منكم انا الوليدات ديالكم ملي تيكونوا الاعمار ديالهم كيتراوح ما بين هكا يعني 12 13 شهر الى حتى تقريبا عامين ولا هذا، غادي نحاولوا غالبا ما نخليهم يرسموا او يكتبوا بالقلم، يعني ماشي بالستيلو ماشي بلو فوتر ايتترا. اون فا ايفيتي هادشي في الاول. وبيان سور في القلم اللي غتعطيو ردوا البال انه يعني ديما تكون وحدهم غير الاجتناب، يعني الله يحفظ لا قدر الله يعني دي زاكسيدون او شي حاجه بحال هكا. وبيان سور لا مين ديالو ما تكونش بوانتو بزاف، غالبا تكون مدوره ايتترا غير باش نيفيتيو المشاكل. الوغ نعطيوه القلم، وداك القلم شنو غادي يبدا يدير به قبل ما يبدا يوصل للكتابه؟ غيبدا يدير لنا واحد لو غريبواج، كنسميو حنا لو غريبواج. الغريبواج شنو هو؟ يعني غيبدا يدير بحال شي دوارات، غيبدا يدير يعني واحد غادي يحاول يدير اشكال، ولكن غالبا ما غادي يكون عنده اون ديفيكولتي في الاول، ما غاديش يقدر يتوصل لهذيك لا بوسيبيتي انه يرسم شي حاجه بواحد الطريقه يعني دقيقه، او لا بواحد الطريقه اللي نقولوا حنايا يعني على مستوى الرغبه ديالو هو. يعني مثلا هو راه باغي يرسم لنا دار، او لا باغي يرسم لنا واحد الانسان، او لا باغي يرسم لنا هذا، ولكن تيكون غير اترافير دي غريبوي. دونك بشويه بشويه ملي كيبدا يطور كيفوت هذه المرحله هذه ديال الغريبوي، كتولي داك الساعات اللي كيلكو فورم كيوليو عنده ساهلين. دونك انا ما غاديش يعني نكثر عليكم بالمعلومات باش توليو في واحد لا ديفيكولتي اون فادير دو كومبريهنسيون. انا بغيت نعطيكم غير معلومات هكا، ما نعطيكمش لي زيتاب زعما دو مانيير تري ستركتوري. المهم هو انكم تفهموا الفكره ديال بان كاين واحد لي زيتاب كيدوزو. دونك واحد المرحله غادي يتعلم يرسم الدائره، داكوغ، غادي يتعلم يرسم الدائره. من مورا غادي يتعلم يرسم الدائره غادي يولي يقدر يصوب لنا يرسم لنا ان كاري، يقدر يبدا يرسم لنا ان تريونغل. دونك بشويه بشويه غادي يقدر يتعلم هاد القدرات هادو، غادي يوليو عنده الامكانيه انه يعني يتجاوب مع هاد المشكله هذه. صافي بغيت نرسم، يعني بغيت نوصل لواحد لو ميساج، نوصل لشي حاجه، فورسيمون ليكريتور داك الساعات باقي ما كتكونش يعني عنده اون بوسيبيليتي. دونك دوكو كيحاول يوصلنا، دونك يوصلنا اترافير لو ديسان. دونك غادي يبدا يرسم، يحاول بيان سور لي ديسان الاولين كيف كنا درنا الرسوم الاولين ديال كنرسموا دار، هذيك الدار اللي فيها مثلثات الفوق ومربع وفيها يعني داك الامور كامل، داك المستطيل في الباب داكشي كله، داك الرسوم يعني ساهلين في الاول غيبدا يديرهم. وداير انا من واحد النصيحه اللي نبغيكم يعني تعاونوا بها الولدات ديالكم في التطور ديال كوسوسوا الكتابه ديالهم او لا في القدرات ديالهم دو مانيير جينيرال. كيخصنا نخليوهم يعني يخدموا بواحد الطريقه بواحد الطريقه عفويه، يعني نخليوهم يخدموا ليماجيناسيون ديالهم، هذاك الذكاء ديالهم وهذاك يعني الرغبه ديالهم انه يطوروا داك القدرات، او لا انهم تولي عندهم هذه الامكانيه انهم يشوفوا يفهموا الامور بواحد الطريقه مختلفه. عندنا مهمه شنو هو؟ يعني ما غاديش نجي نبدا نقول له ديما رسم لي مثلا شي حاجه بالضبط، نقول له رسم لي اللي بغيتي. يعني كاين يمكن شي شافه شي صوره شي يعني شي صوره ملتقطه من شي كتاب، شي امر ما اللي كيخليه انه داك الساعات غادي يطور هذه القدره ديالو. اون فوا كي لو غا ديفلوبي شويه هاد ليماجيناسيون ديالو، غادي يولي يقدر يرسم لنا على حساب ليماجيناسيون الخيال ديالو اشنو كيعطيه وشنو تيخول ليه. داك الساعات حنايا غادي نوليو فورسيمون كتشوفوا بزاف لي بارون شنو كيوليو يديروا. يعني الاباء كيقول لك غنبدا نعطيه واحد يعني الدفتر ديال التلوين او لا هذا باش يبدا يدير الكولورياج ويبدا يوصل لهاد يعني المرحله هذه. يعني راه منين بدا كيلون ولا بدا هذا، راه غادي يبدا يطور القدرات ديالو باش يشد الستيلو ولا باش يشد القلم، ومن موراها يعني غادي يولي يقدر يكتب بلو فاسيلمون او لا. هذا هي من واحد الناحيه سو ني با فو، قد ما خدم فورسيمون القلم وقد ما هذا قد ما غادي توصل يعني لهذيك نقولوا حنايا هذيك لا بوسيبيتي انه يولي يكتب. ولكن الحاجه اللي نتوما نطلب منكم يعني واخا لي كولورياج مزيانين، ويعني الشرح ديالهم هو انهم سنين وسنين وحنا كنخدموا لي كولورياج، يعني ماشي هذا عندهم اكثر من قرن وحنا كنخدموا لي كولورياج اسا توجور بيان مارشي. ولكن نبغيكم نتوما تفافوريزيو في عاود الكولورياج هذا. غادي نحاول نخدموا حنايا سكون ابي لي زونتي كولورياج. شنو هما لي زونتي كولورياج؟ هما رسوم بحال ديال التلوين، غير هما تيكون مثلا مرسوم فيهم النص او مرسوم فيهم واحد جزء
والطفل كتبقى عنده هو داك الساعات القدره انه يطور هذاك الرسم لشي حاجه، في يطورها لواحد القدره كيف ما بغى هو، يعني ماشي القدره، اسمحوا لي، لواحد الشكل كيف ما بغى هو. داك الساعات كيبقى بغى، يعني كان عنده مثلا ان كاري ولا ان ديبي دان كاري، ومن موراه هو بغى يرسم منزل غير يرسم منزل، بغى يرسم تلفازه غير يرسم تلفازه، اللي بغى يرسمها كيرسمها، كيبقى الخيال ديالو هو اللي كيحكم في هاد الامور هادو. داكوغ دونك اون فوا كيولي عنده هاد القدره هادي، فورسيمون ملي تيكون في الروض كيبدا يتعلم الحروف. ملي كيبدا يتعلم الحروف، راه شرحتها لكم مدام سلاوي لا ديرنيير فوا لورتوفونيست في لو لايف ديالها. دايوغ يعني اللي كان بامكانكم تمشيو ترجعوا تشوفوا في لو ديفلوبمون ديال لونغاج ايتترا على حساب هذا، لانه لي لايف ديالنا متكاملين شويه يعني في المعنى. منين كيبدا عندي يعني القدره انه كنوصل لواحد الرساله اللي هي اونتر كيمي مشفره، واحد الرساله اللي هي كودي. داكوغ، كان شنو هي ليكريتور بوغ نو حنا؟ سير واحد الكود، واحد الرساله اللي فيها بزاف ديال الرموز، وحنا داك الرموز كل رمز كنعرفوه اشنو كيعني، وكنعرفوه كيفاش يعني كيقدر يوصلنا لواحد الفهم. وبشويه بشويه كنبقى داك الرمز كيعطينا واحد المعنى، ويعني وحنا غاديين هذاك المعنى كيوصلنا الى انه كنقدر يعني نفهموا ونجاوبوا ونتواصلوا دو مانيير يعني هذا باغ اكري. دونك هاد الوليدات هادو غادي يولي وصل لهذاك المعنى، غادي يولي يعرف الالف هي الالف، يعرف السي هي السي، يعرف الباء هي الباء، واللي يعرف هاد الحروف هادي كلها موراها غادي يولي فورسيمون يعرف حتى القراءه ديالها، باسكو اون فا باسي اوسي بار لا ليكتور افون داريفي على ليكريتور فورسيمون. يعني باش يعرف يقرا الرساله المشفره عاد غادي يولي يعرف يكتبها. جينيرالمون حنا عند الوليدات كنخدموها اون باراليل، يعني انه ملي تيكون في الروض اولا هذا راه غادي يكون اي اون ميم طون كيقرا لا ليتر باش يعرفها الشكل ديالها ايتترا، اي اون ميم طون كيحاول يرسمو وكيحاول يعاود يدير بحالو. دونك بوتيت ا بوتي اون فا نقادو هاد الامور هادي. الشيء اللي عندنا مهم حنا ونبغيكم ديما ما عمركم تنساوه في الكتابه عند الوليدات. ما كنبغيوش ان الوليدات فاش يكونوا كيكتبوا يكون عندهم داك الشيء كادغي وستركتوري ويعني ومشدود بزاف وهذا. لا، نبغيو الوليدات يكون عندهم واحد شويه ديال لا ليبرتي في لو ديسان ديالهم. علاش؟ وفي ليكريتور ديالهم، اسمحوا لي. علاش؟ لانهم فاش يكون في ديك المرحله ديال 4 سنين 5 سنين، وتيكون هو راه كاس كيتعلم داك الساعات، بدا كيعرف كالكولاتر وبدا كيحاول يبدا يكتب هذوك لي لاتر. الي تري امبورطون انه في هذاك المرحله نخليه فورسيمون، لانه في الروض راه غالبا ملي غادي يكون كيدير داك لاكتيفيتي ديالو غيكون هذا غادي يكون داكشي شويه مقنن. ولكن في الدار ملي يكون هذا نعطيه واحد اللوحه، نعطيه ورق وقلم كما قلت لكم باش يولي يكتب، ان فوتر ان ستيلو. يعني دابا ولاو عندنا تقنيات اللي ما كانوش شحال هادي، ديال ناخذ واحد الورقه واللي ندير عليها اون بلاسيفيكاسيون، يعني ندير لها واحد الجزء من البلاستيكي اللي غادي يخليني انا نكتب فوق منه مثلا بالفوتر ونمسح عاوتاني ايتترا باش يقدر يتدرب ويعاود. دونك دوكو نتوما كنطلب منكم تخليهم واحد شويه ديال لا ليبرتي. يعني ما نطلبش منه وليد ديال 4 سنين ولا ديال 5 سنين خصو يكون كيعرف يكتب ليا بواحد الطريقه اللي هي دقيقه ويكون هذا. لاش؟ لانه الوليدات ولا بواحد الطريقه ان بو بلو ديفلوبي، يعني لو سيرفو ديال الوليدات ديالكم في هذاك لاج il n'est pas fait باش يكون كيكتب دو مانيير بارفيت، ويكون يعني كيكتب مزيان ويكون هذا وكل شيء في بلاصتو وكل شيء هذا، وما كاينش شي حرف اللي ما يعني ما فيه شي ديفورماسيون ولا بالضروري ما غادي يكون اغلاط. لانه كيكون كيتعلم هذوك هما الامور الاولى الوليد ديالكم، il va apprendre بشويه عليه، il va commencer à développer هاد لي كومبيتونس. دونك اون فوا كو حيدنا اون فادير هاد لو كوتي هذا، منين اون فوا كي فا ديفلوبي ان تي بو هاد لو كوتي هذا، حنا بوغ ندير واحد الباراليل، ندير واحد جوج ديال الافكار بالتوازي. الفكره الاولى غادي نبقاو نخدموا على شي امور اللي الامبليك لو ستيلو ولا لو كريون ولا هذا باش يفا ديفلوبي ليكريتور. ولكن في امر اخر ليكريتور اون ال ميم راه كتجي من مورا تطور بزاف ديال الحالات. حنا عندنا يعني في الدومين ديالنا تنقولوا ان ليكريتور هي سي اون فيناليتي، هي واحد الشيء تنوصل ليه من مرور بزاف ديال المراحل. يعني غنتعلم نتحرك دو مانيير جينيرال، ونتعلم الذات ديالي ونعرف الذات ديالي باش مكونه، وغادي نتعلم من بعد انه نبدا ندير شي حركات اللي عندهم واحد يعني موراهم ولا اللي كي انيميهم واحد الرغبه. من موراها عاد غادي نوصل لواحد النتيجه ديال بغيت مثلا نكتب اولا بغيت
بغيت ندير الا بغيت نكتب دونك خاصني نشد بهذه الطريقه ولا بهذه الطريقه، وعاد موراها اشنو هو هذا لو جيست اللي غادي ندير باش نكتب داك الفكره اللي بغيت ندير. داكوغ. دونك هاد المراحل كلها اللي غادي ندوز منها غتخليني انه tout simplement ça demande beaucoup de structure, ça demande beaucoup d'aide par rapport للوليدات ديالنا. دونك ما خاصناش حنا نزيدو نكثروا عليهم بداك العبء ديال يلاه في تو سول، او لا خصك دير بحال هكا وما ديرش هكا ولا ما عادش نعاونك ايتترا. دونك اون فوا شنو هما قلت لكم داك الافكار ديال التوازي، باش انا غادي نعاون ليليمون ديكريتور اون باراليل، غادي نعطيه القدره انه تو سامبلومون يبدا يخدم جديداتو، سيتادير يولي يحاول يلبس بوحدو، سيت افيك مثلا هذا ما نبقاش ديما انا نلبسو، انا نخليه ياكل بوحدو، داكوغ تري تري تو باش يولي يتعلم، يولي حتى هو يقدر يكون اوتونوم، يكون كيعتمد على نفسه. غادي نخليه مثلا في كوزينه في شي حاجه اللي هي سهله ايتترا، يبدا يعاون مثلا في النقيه ديال شي حاجه او هذا. بيان سور ما كنتكلمش على نعطيو الوليد صغيره ولا شي حاجه شي سكين او شي حاجه، يعني كندوي على هذاك لي بيتي انسترومون اللي تيكونوا بالبلاستيك او هذا اللي كنعاونوا بهم. هذا علاش الوليدات منين غادي يوليو يخدموا هذوك الامور هذو غتطور ناتوريلمون عندهم هذيك القدره انهم غادي يولي يستعمل يديه بواحد الحركات دقيقه اللي غادي توصل بها لواحد النتيجه اللي هو باغي يوصل ليها. دونك دوكو خاصنا نعاونوا حنا الوليدات ديالنا اسكي بيس يدير اللي بغا بيديه، خصنا نردو هو الي كابابل انه يدير اللي بغا. سي بحال نتوما بغيتو مثلا تسوقوا واحد الطوموبيل او تسوقوا واحد الموتور او هذا، وانتم ما محكمينش في هذاك الطوموبيل ولا ما محكمينش في هذاك الموتور، راه نفس الشيء الوليدات ديالكم ملي تيكون يلاه يعني كيتعلم، يلاه كيطور القدرات ديالو، كيخصني نعطيه الامكانيه انه يتعرف على الذات ديالو. دونك يتعرف على الذات ديالو، يعرف شنو هو الامور اللي كيقدر يدير، الامور اللي ما كيقدرش يدير، الامور اللي يقدر يتوصل ليها يعني في واحد الظرف يعني قريب او هذا، الامور اللي غادي تطلب منه شويه ديال الوقت وشويه ديال اون فادير بوكو دو ترافاي بوكو ديكزارسيس بار لا سويت. دونك كنمشيو بشويه بشويه اون ميم طون. في لابرونتيساج ديال داك الحروف ما غاديش نخلي ان ابرونتيساج كي ستيريل، ما غاديش ندير ان ابرونتيساج ديال تو فا اكرير تو سامبلومون اون لتر ولا هذا ونخليوه هكاك ونقولوا صافي راه سي بون سي ليجيتيم وما ما نمروش للمرحله الاخرى. شنو هي المرحله الاخرى اللي غتخلينا نطوروا هاد لي كومبيتونس وهاد لي بوسيبيليتي؟ تو سامبلومون كونت il va être en train d'écrire ولا plutôt être en train d'apprendre à écrire، ملي يكون كيتعلم منين غيكون كيدير واحد الحرف او الحرف ب او الحرف الف او جيم او الحرف يعني كسوا في اللغه العربيه او في اللغه الفرنسيه، حنا باش غادي نعاونو خصو يلمس هذاك الحرف. باش غادي يلمسو سوا اون فا لو فيغ، راه دابا ولاو لي بازل بزاف دونكاسترومون ديال هاد الحروف هادو كيكونوا مثلا كنردهم حنا في بلاصتهم ايتترا على حساب الترتيب ديالهم، او لا كيوليو حنا كيكونوا في اون سورت دو تابلو تيكون شويه حرش، يعني ملي تيدوز على الحروف دونك تنحسوا لا فورم ديال لا ليتر ايتترا. دونك خصنا نطوروا هاد القدرات، خاصو يولي كيف ما ديجا كيسمع الحرف ملي تنقراو ليه وكيشوفوا لانه كي يعني كي اي اون ميم طون كيكتبوا اي اون ميم طون كيشوفوا في السبوره اي اون ميم طون كيشوفوا في لي سيبور اللي كنعطيو ليه. مي تالت حاجه خاصو يلمسوا. دونك باش يلمسوا كومون سا فا سباسي، خاص تو سامبلومون نعطيه انا واحد لا بوسيبيليتي انه يفا ليكسبيريمونتي. تصوبوا حنا حروف يعني ما فيها حتى شي مشكل، نصوبوا حروف اون كارطون داكور ونقطعوهم ايتترا باش نعطيو الولاد ديالنا انهم يطوروا هاد لي زيستوار داكور، يطور هاد القضيه هادي، تولي عنده بوسيبيليتي انه داك الساعات ما يبقاش عنده ديفيكولتي اس نيفو لا، تولي بلوتو اون فاسيليتي اس نيفو. دونك نبغيكم تعاونوا الوليدات ديالكم اس نيفو هادشي. بيان سور غتكونوا فهمتوا باننا كندوي على لابرونتيزاج ديال ليكريتور. دونك حنا غادي نمشيو بشويه كنبنيو حاجه على حاجه باش غادي نوصلوا ان شاء الله لشنو هما لي ديفيكولتي ديكريتور وكيفاش تقدروا تعاونوا وليداتكم، وكل سون لي شوز لي اون بو لور بروبوزي على حساب يعني القدرات ديالهم. ديما تنقول يعني تنقولها في الوليدات وتنقولها سورتو الاباء، الوليدات ديالكم منين تيكونوا يسون ان تران دابروندر ا ايكرير، يسون ان تران دابروندر ا فير اون اكتيفيتي، ما نتسناوش منهم واحد النتيجه اللي هي اكسترا اوردينير، ما نطلبوش منهم شي نتيجه اللي تستصعب عليهم انهم يطوروها غابيدمون. يعني il faut toujours faire les choses de manière plutôt claire et ونترجاو شويه بالصبر، لان الوليدات كيتعلموا بشويه الوقت. دونك الحاجه اللي غادي تقدر تعاوننا اون فادير اوسي في هاد الامور هادي، سي كو الولاد ديالنا ملي غيكونوا كيتعلموا، الحاجه اللي نبغي نشير ليها وشرت ليها في اللايف اللي فات ونعاود نبغي نشير ليها دابا، الا كان ولدكم او بنتكم دغواتي او دغواتيير، يعني كتخدم يديها اليمينيه نخليها يمينيه،
الا كانت كتخدم اليسريه وكنأكد عليها، غنخليها يسريه ولا غنخليه يسري. علاش؟ منين كتقلبوا لا لاتيراليتي اللي كنسميوها حنا لاتيراليتي ديال الوليدات ديالكم، كتولي عنده هو صعوبه انه داك الساعات غيطور هذه الكتابه. وبزاف العدد منهم يعني كيجيو عندنا العياده وتيكون عندهم ديفيكولتي ديكريتور، ملي تيجيو تنقلبوا تنلقاو ان هو في الا باز الي غوشي يعني يسري، ولكن الاباء او لا في المدرسه او لا هذا رجعوا انه تيكتب باليمينيه. دونك دوكو تيكونوا مشاكل على النيفو لا. دونك كنأكد على هذه النقطه هذه بزاف. الله يجازيكم بخير، ملي تشوفوا شي واحد كي غوشي خليوه غوشي، ما تقلبوا ليه على حتى شي حاجه على النيفو لا. il peut avoir le droit de faire ce qu'il veut. D'accord. Donc à ce niveau là يعني ما تبرزطوش بزاف باسكو لابرونتيساج اي في دون سو سونس. الا ربي سبحانه وتعالى خلقو غوشي خليو غوشي نتوما يعني يا اوكان بروبليم à ce niveau là. داك الساعات الا بغيتو تخليو ياكل بالنيه ولا شي حاجه سي اون اوتر هيستوار. دونك revenons à notre sujet. دونك كيما قلت لكم il va commencer اي يجرب يقيس الحروف، يولي يجربهم ايتترا، يولي يخدم يديه في بزاف ديال الامور دو لا في دو تو لي جور. واحد الحاجه اللي انا كان يعني كانت كتبان لي امبورطونت دايوغ جو لي توجور كونسيي لي بارون، والحمد لله عطات الاكل ديالها بزاف، هو انه هاد الوليدات هادو اللي كيجيو يتعلموا عندكم داكوغ، اللي كيجيو الوليدات عندكم كيبغيو يتعلموا الكتابه ولا يعني كو سو سوا. يعني دابا كنتكلم مع الاباء، ملي كنتكلم اوسي مع الاساتذه، ملي كنتكلم مع دو مانيير جينيرال لو كور انسينون كامل، الوليدات اللي كيكونوا يتعلموا الكتابه كيخصهم يدواف ايسايي زيكسبيريونس ديفيرونت. مثلا هاد المره غيخدمها يعني بقلم ايتترا كوم اون ادي، هاد المره غادي يخدمها بالعجين داكوغ. بالعجين اللي با اوبليجي ان يكون كل واحد عندنا عجين في الدار نقدروا نصوبوا غير لا باتاسيل، ودايوغ نعطيو لولدنا يعاوننا ولا بنتنا تعاوننا ان نصوبوها باسكو سي كيلكو شوز كي لي با توكسيك، لانك تقدر تاكلها ما فيها حتى شي مشكل. دونك لان عجينه دو مانيير جينيرال اي واحد يقدر يصوبها تري فاسيلمون، يعني حتى الوليدات براسهم يقدروا يصوبوها. كتقدروا نخدموا بها بوندون كيلكو طون، داك الساعات فورسيمون بو لا شونجي على حساب الوقت. دونك كونت il va commencer à pouvoir améliorer هاد les éléments هادو et que ça va commencer à se développer à ce niveau là، وغادي يولي عنده هاد الامكانيه هادي، داك الساعات حنا غادي نوليو نعاونوه بواحد الشكل. باش غادي نعاونوه حنا تو سامبلون غادي نوليو ندخلو دي بتيت شوز نقدروا نعاونوه. مثلا كما قلت لكم توتالور، قلت لكم من الامكان انه اون فا ناخذ واحد الورق ولا شي حاجه اون فا بلاسيفي باش يبدا يكتب فوق منهم ويمسح هذا باش يقدر يتعاود. انا نوريكم مثلا شي مثال. الوغ هنايا vous pouvez voir مثلا رقم 0 رقم 1 ورقم 2. هاد الارقام هادو مثلا كيكون فورسيمون عندهم ان سونس، عندهم واحد لورينتاسيون، ها منين كنبدا ها منين كنسالي ايتترا، باش كنقدر نرسم هذاك لو شيفر ولا هذيك لا لتر. الولاد ديالنا ما تيكونوش سبيسيالمون عارفين هادشي في الاول، تيكونوا هما عاد غادي يتعلموا باش يطوروا هاد القدره. دونك كيس كون فا غادي نعطيو لهم بحال هاد الامور هادو، غنعطيوهم لهم ا ديسبوزيسيون، غيقدر يبدا يجرب، غيقدر يبدا يعرف هاد الامور هادي كومون سا سباس. دونك اون فا مثلا نعطيو لو زيرو ونخدم معاه ونوريه ونقول ليه منين كنبدا مثلا من هنايا من لو بوين، ودونك غادي نمشي. دونك كتشوفوا نتوما على حساب لورينتاسيون واش دو droite à gauche de gauche à droite dépendamment de ce كتعطيو، mais généralement ici il est montré d'accord qu'on part de gauche à droite pour faire le cercle. Donc il va le faire plusieurs fois, encore une fois que ça sera نمسحو غادي نعاود نوريه. pour le chiffre 1 la même chose, pour le chiffre 2 la même chose. وهاد الامور هادو ما كنقدروش نديرو غير حنا غير على لي شيف، كنديروها اوسي على الحروف، وكنديروها اوسي على دي شوز اللي هما كنقدروا نقولوا حنا هما لا باز ديال الكتابه. شنو هما لا باز ديال الكتابه؟ ديال الكتابه سي لي بوكل، سي الدورات، سي لي سيركل ايتترا. دونك مثلا كنقدروا نديروا معهم حتى لي بوكل بحال هكا ديال لو ال ولا ديال لو جي داكوغ. وغادي نجيو مثلا وغادي نبداو هكا في لو سونس، اون فا كومونسي ا فير سولون لو سونس اللي كيكون. ديما تيعطيو ليكزومبل في الاول كنوريو. دونك ملي كيكون الولاد ديالنا كيكونوا كيتعلموا ديما كيقدر يرجع للمرجع اللي هو عنده هنايا، المرجع كيبين ليه كيفاش غيقدر يدير هذاك الشكل. داك الساعات غادي يبدا يحاول بشويه بشويه. هذا الشيء راه ماشي كنعطيو للوليدات اللي تيكون عندهم 7 سنين او لا 6 سنين او لا، راه كنقدروا نعطيو للوليدات اللي ابارتيغ دو 3 ans اون بو كومونسي ا ترافايي شوز افيك. غير هو كما كنقول لكم ملي كنكونوا اوني اون تران دو نعطيو شي حاجه جديده للوليدات، ما خصنا عمرنا نعطيوهم كلكو شوز دو مانيير اغريسيف، يعني ماشي بواحد الطريقه هذا يعني خصك دير، خصك تتعلم، خاصك هذا بالضروري وخصك ديرها مزيان وخصك اوني اون تران دابخون. دونك بشويه بشويه غادي يطور هذيك القدره، وغادي ان شاء الله يوصل للكتابه ويوصل لما فوق الكتابه. دونك بشويه بشويه غادي نوصلوا لهذا الشيء. دوزيام دي شوز كاين واحد لي ديسان
هاد لي ديسان هادو الا بغيتو، هاد الرسوم كيكون فيها بزاف ديال الاشكال، يعني كما قلت لكم بحال با كما حنا جينيرالمون دابيتود ديما كنرسموا فين تكونوا صغار تنرسموا هكا دار ولا هادي. اما هنايا سي بحال هذا بحال دار نيت كبيره ايتترا، غير هو فيها بزاف ديال الاشكال. هنايا كاين هادوك لي كتشوفوا لي نياج، هنايا كتشوفوا هنايا لي فورم، عندنا بيان سور لو ريكتونغل، لو تريونغل، لو عاوتاني لي بيتي كاري، هنايا عندنا لي فاغ دو لوت كوتي، عندنا عاوتاني بزاف ديال لي فورم. وهاد الامثله اللي كنوريكم يعني كاينين منهم العديد. الحمد لله حنا في وقتنا دابا ديال الانترنت ايتترا موجودين هاد الامور هادو، دونك دوكو اون دوا باس مابقاش نديرو غير الامور سهله. ويعني كاع الا ما بغيناش ناخذو من الانترنت، بغينا ناخذو شي يعني كتوبه ديال الكتابه، راه اللهم لك الحمد دابا ولاو موجودين. سورتو ملي كتشوف مثلا مع الكتاب اولا كتمشيو لهاد الامور المكتبات دو مانيير جينيرال، الكبارين هذا كتلقاو فيهم هاد الامور، وكتلقاوهم بثمن مناسب، يعني ما كتلقاوش حتى شي ثمن باهظ اولا هذا اللي يقدر يخليكم نتوما تقولوا راه سي با بور تو الموند اولا لا. كتلقاوهم موجودين عند اي واحد يقدر يديرهم. وانا كنصحكم غالبا الا باش كتمشيو على حساب الرغبه ديال الوالد ديالكم، قبل ما تبغيو تاخذوا ان كاي ولا هذا، خصو تيشوفوا هو، يشوف واش عجبو. يعني ماشي غادي ناخذوا ليه ونديه ليه، خصني نشوف واش هو عجبو، واش هو الفكره الي لا، واش الي انتريسي بار ليدي، وعاد داك الساعات بشويه بشويه كنوصلوا لهذيك النتيجه. داكور. دونك نرجعوا لا ستركتوراسيون ديال ليكريتور. منين كنبداو نخدموا في ليكريتور، il y a des choses basiques. مثلا هنايا il est écrit les trécis. ملي غادي تشوف لي تريسي شنو هي، هاد لا باز هادي لي تريسي هي اللي كتخليني مثلا ندير لو اي، كتخليني ندير لو او، كتخليني ندير لو تي ايتترا، ندير لا باز ديال لو جي، ندير بزاف ديال الحروف. يعني كاينين شي امور وكاينين دي جاست اللي هما بساطين بزاف، وتيخليوني ان الا تعلمتهم كنقدر نتعلم نشكل بزاف ديال الحروف، كو سوا في العربيه كو سوا فرنسيه. هاد الامور اللي كنوريكم انا عندي فرنسيه باسكو هما اللي عندي دابا، يعني الامور اللي كنبقى عندي في يعني في العياده ديالي، دونك مالوغوزمون جي با بو لي رامني. باغ كونطخ راه كاين كيف ما كاين في الفرنسيه كاين في العربيه، دونك خصكم غير تقلبوا واحد شويه غادي تلقاوهم، وداك الساعات نتوما غتمكنوا انكم تعطيو هاد لي كاباسيتي للوداد ديالكم. داكور. دونك نوريكم الشيء اللي هو مهم. مثلا ملي كنبغيو نتعلموا حرف، هنايا بحال الحرف كاين اخ. داكور. دونك غادي نجزئوا لثلاثه ديال الاجزاء لا لتر. داكور. وهاد التجزئه هادي غتمكننا انه اون فا سونطريني عليهم كاملين. داكور. بيان سور بلي بوينتي وشفتوا بلا لي بوينتي ايتترا. وهاد ثلاثه الاجزاء منين كنتعلم ثلاثه، عاد داك الساعه جو في ستركتوري لا لتر. دونك هادشي كياخذ شويه د الوقت، كيطلب الوقت، كيطلب اون ستركتوراسيون دا جوج، حيت اي حاجه ما كدار سولون واحد المراحل. داكور. دونك حنايا دابا كنتمنى نكون جاوبت على كومون ليكريتور كتطور دو مانيير جينيرال ولا بواحد الطريقه طبيعيه. دابا غادي نطرق لي ديفيكولتي. داكور. قبل ما نطرق لي ديفيكولتي نحاول نشوف لا كاين شي اسئله يعني في هذا لو سونس هذا، باش اون ميم طون نكونوا كنجاوبوا على الاسئله. Alors, je remercie toutes les personnes qui ont dit bon courage, merci beaucoup. Alors, Brena, les angoisses كيجيو الكبار في هاد لا بيريود. الوغ السيده سعاد اللي كتسول على لي زانغواس، راه كاينين دي لايف كي اون تريتي دو لونغواس، كتقدر تلقاهم في يعني في لاباج ديالنا. دونك غير تمشي لاباج وغتلقى لي بيرسون كي اون بارلي دو لونغواس. Alors, s'il vous plaît, parlons de comment parler à nos enfants de la pandémie et comment les rassurer à part leur transmettre nos angoisses. Et merci. Alors là, je sais Bouchra Afifi. Donc, Madame Bouchra, le sujet il a été déjà traité. Donc, Allah يجزاك بخير. غير سيروا le live الطاقم فين كاين le live فين كاين les live sont regroupés، راه غتلقاو هاد الامور هادو كيتكلم عليهم. سلام دكتور، ولدي عنده 3 سنين ونص، كيتفرج الرسوم بالفرنسية وكيهضر بها. حنا ما كنهضروش بها في الدار. المشكل اللي وقع هو ما بقاش عارف كيفاش يهضر، ما شد عربية دارجة ولا فرنسية، ولا كيبان بحال ما كيعرفش يهضر، ما كيفهموش الناس رغم انه بدا الكلام في عمره 9 شهور. الوغ كيقول ماما بابا وبعض الكلمات. الوغ ديما حنا عندنا واحد الاشكال اللي ما خاصناش يعني نمروا عليه هكا بطريقه سلسه. الولدات ديالنا في المغرب، باش ما نكذبوش على راسنا، عندنا جوج لغات رئيسيين، وعندنا نقول شي نقولوا جوج، نقول حنا ثلاثه، لان عندنا اللغه الدارجه وعندنا العربيه يعني كلاسيكيه اللي كنقراو في المدرسه، وعندنا الفرنسيه. راه كاين واحد التنوع ديال لي لونغ اللي كيخلي اي واحد اللي عنده صعوبات غادي تبان عليه بزاف، وحتى الناس اللي ما عندهم صعوبات راه سي كومبليكي، لانه خصو يشد ثلاثه اللغات يعني
toutes les choses اللي sont différentes فيه. دونك هذا الوليد هذا اللي عنده هذا المشكل انه كيشوف رسوم بزاف بعدا. انا ملي كنقرا اول حاجه كنقرا ولدي عنده 3 سنين وكيشوف الرسوم بزاف، كيشوف الرسوم بالفرنسيه ايتترا، او بوين لان هاد الرسوم غادي ياثروا عليه. هذه بالطبع ما تيقول لي انه هاد الوليد كيتفرج رسوم بزاف، يعني بوتيره كثيره. يعني هاد الوتيره خصها تقل اول حاجه، لانه الوليد عنده 3 سنين دونك ما خاصوش اون اكسبوزيسيون على تيلي كي تري امبورطونت، سينو تيقدر يخول على بزاف ديال الامور سلبيه، وخاصه او نيفو كومونيكاسيونيل، يعني في القدرات ديال الكلام وديال الحوار. دونك نطلب منك انك تنقصوا له هذا الوقت هذا ديال التفراج، لانه اللي توجور اون تران دابخوندر. التلفازه سبقت لي قلتها وتا مدام سلاوي قالتها وبزاف الاخصائيين قلتها، ولكن غنعاود نقولوها اونكور اون فوا لانه مهمه هذه الفكره هذه. راه الوليدات ملي كيكونوا كيتفرجوا، راه التلفازه كتعطيهم المعلومه، ولكن هما ما كيقدروش هما يعطيو معلومه للتلفازه، دونك كيستقبلوا وما كيعطيوش. دونك دوكو المشكل انه يشكل جمل، او لا انه يعطيو شي كلمات، او لا هذا غيقدر يجي اوسي على هذا الشكل هذه. دونك دوكو نقصوا بعدا من لا تيلي ومن التليفون ومن الطابليت، وذاك الساعات اون فا كومونسا ستركتوري بشويه بشويه، ندوي معاه بزاف، ندوي على الامور كلها بزاف. اي حاجه كطرا اون فا ستركتوري. هذه سميتها بطاطا، هذه سميتها مطيشه، هذه سميتها خديه، هذه سميتها مثلا مرايه، هذه سميتها بالامور بشويه بشويه، باش كنبدا داك الساعات افيك لا ريبيتيسيون، ديما بالتكرار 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 الولاد راهم كيتعلموا. دونك كنتمنى نكون جاوبتك على السؤال ديالك. الوغ mon enfant de 5 ans et demi refuse l'écriture et la lecture. Il avait un retard de langage, il est trop agité. Alors, الى عنده 5 سنين، بروميير دي شوز كيما قلت لكم قبيله، صعيب انه الوليدات ديال 5 سنين غادي يتقبلوا لينا ليكريتور دو مانيير يعني سهله وسانز اوكان بروبليم ايتترا، لانه غالبا ما كتشكل لهم ماشي عائق، مي تو سامبلومون غير واحد لا صعوبه، ماشي صعوبه ناخذوها حنا كم كلكو شوز كي تان سورمونطابل، غير واحد الحاجه اللي منين كنكونوا مثلا حنا كنكونوا كنتعلموا شي حاجه وباقي ما ضابطينهاش مزيان، منين غيطلبوا منا نديروها، كل مره غيطلبوا منا نديروها، كل مره ما با سبيسيالمون اليز، ما نكونش مرتاحين. يعني بشويه بشويه عاد غادي تكبر الراحه ديالنا على هذا المستوى هذا. دونك يفو اتوندر ان تي بو ا نيفو لا. الوغ وثاني من الحوايج خاصو يكون عنده واحد يخصو يفهم الغايه من الكتابه. علاش انا غادي نكتب؟ سي جو في كومونسا ايكري، علاش خصني نشرح ليه علاش كيكتب، علاش غادي نتعلم علاش غنتعلم نكتب، شنو هو الغايه من هادشي، شنو المبتغى من هادشي. دونك هاد الامور هذه كتطلب شويه اون سيغتان ريفليكسيون، ماشي نجي ونقول صافي راه دابا خصو يتعلم يكتب، يدوا فيغ، خصو يولي يعرف علاش مثلا دار ايتترا. يفوا بوكو دو رونفورسمون بوزيتيف، خاصني نشجعو. كتبتي مزيان برافو عليك، درتي هذا مثلا اولو دو دوموندي دو فيغ اون فراز يكتب جمله كلها، غادي نقول له غادي يكون الجمله مثلا مكتوب فيها خاصه مثلا فيها 5 كلمات ونكتب فيها 3، ونقول له هو كتب 2 او لا كتب غير واحد. يعني كنحاول نعاونو باش نسهل على الماموريه، ماشي نزيد نردها عليه ديفيسيل. يعني انا عارف ان لي بارون كيكونوا كيطلبوا وليداتهم يكونوا اونتر كيمي ماشي هما لي ميور ايتترا، ولكن كيبغيوهم ان تكون عندهم قدرات بلو امبورطونط كو شي مرات اللي كيكونوا. وي لاجيتاسيون راه عند الوليدات صغار سي نورمال. انا بالعكس كنخاف من انه يجيني شي وليد صغير في السن ديال الخامسه او لا اقل، يعني من سنين الاقل، ما يكونش عنده ان تي بو داجيتاسيون. راه هذاك اللي ما كيكونش عنده تكون كالم بزاف وتكون هذا صافي دير كي ني با اون بون سونتي، راه صافي دير كاين شي مشكل. يعني نبغيكم نتوما ما تبقاش يعني تخافوا بزاف هذا المشكل ديال لاجيتاسيون. راه ملي كتكون لاجيتاسيون بواحد الوتيره اللي هي كبيره كتبان ديك الساعات كنعرفوا بان راه سي اون لاجيتاسيون كي ني با نورمال اي كي ديباس داكشي اللي حنا نقدروا يعني نتقبلوه اولا اونتر كيمي يستقبلوا. دونك دوكو هذيك لاجيتاسيون فاش غتبان فريمون دو مانيير ديفيسيل، فاش غادي نعرفوا بان كاين الحركه المفرطه نيت، داك الساعات من يمشي للسي بي يمشي للسي بي، داك الساعات غادي نعرفوا علاش، لان الوليدات الاخرين جات عندهم داك القدره انه يطوروا ديك القدره، وجات عندهم داك النضج ديال انهم صافي خاصهم يعني يتكانيزاو يرتاحوا شويه باش ما يبقاوش يديروا داك لاجيتاسيون. وعند ولدنا غتقول له عنده باقي عنده هذه المشكله هذه انه يبقى تكون عنده لاجيتاسيون. دونك دوكو سي لا وون فا كونسلتي، مي في الاول سي ان بي نورمال. لاجيتاسيون عند الوليدات الصغار حاجه عاديه. Alors, Ilham de Kaza, mon fils de 7 ans, a une écriture illisible et se plaint d'un mal de main. Chaque fois qu'on lui demande d'écrire, il a également quelques difficultés de lecture. Comment procéder؟ أول حاجة ملي تكون عندنا شي صعوبات كسوا في الكتابة أو في القراءة عند الوليدات اللي تكون عندهم 7 سنين فما فوق،
بالضروري ما وكاع ما بالضروري ما يعني من 6 سنين ملي كيبداو يبان لنا بان راه كاين نيت واحد العائق كبير، ولكن جينيرالمون سي ابارتير دو 7 اللي كنقدروا حنا نديروا واحد الدياغنوستيك. ملي كيكون عندي هاد الديفيكولتي هادو غالبا ما خاصنا نديروا واحد لو بيلون. اولا نبداو بان بيلون اورثوفونيك، ملي كتقول لي بروبليم دو ليكتور غنديروا ان بيلون اورثوفونيك، نديروا ان بيلون بسيكوموتور، غنديروا ان بيلون بسيكولوجيك، ان بيلون بلوتو نيرو بسيكولوجيك. علاش؟ باش غنعرف لو بروفيل ديال الوليد ديالي اشنا هو. مثلا ملي كتمشيو عند طبيب، انا نشرح لكم دو مانيير تري سامبل. كتمشيو عند طبيب باش كيعرف واش كلشي مزيان، خصو يدير واحد التحاليل. داك التحاليل باش كنعرفوا واش مثلا واش ضغط الدم مرتفع او لا السكر مرتفع او لا او لا او لا. هاد لي بيلون اللي كنتكلم لك عليهم ديال الاورثوفوني او لا ديال البسيكوموتريسيتي او لا ديال النيوروبسيكولوجي ولا البسيكولوجي كيعاونوني ان نعرف شنو هما القدرات او شنو هما لي بوسيبيليتي عند الوليد ديالي. دونك اون فوا كنكون عرفت هذا الشيء، داك الساعه عاد كنقدر نعرف كومون جو في بروسيدي بور اميليوري لي كاباسيتي ديال الوليد ديالي. دونك دوكو جينيرالمون خاصنا نديرو ان بتي بيلون بور سافوار شنو كاين، باسكو سي تري ديفيسيل ملي كنقولوا راه يكومونس افوار دي دولور. لي دولور يبو فينير دو بوكو دو شوز. الوغ الحاجه اللي كيكون كيجيو منها لي دولور بزاف وهو تو سامبلومون كومون اون تيان لو ستيل. هادي بغيت يعني نعطيكم ماشي الحل ديالها مي اون ميم طون فو دوني واحد لو بيتي كونساي. اول حاجه ملي كيكون الوليد كيكتب ما كنكتبش والورقه الي اون فاس دو لي. الورقه غالبا على حسب مثلا الا كان يمني كندورها شويه على اليمين، داكوغ، واحد 30 درجه على اليمين. علاش؟ باش كتسهل عليه الكتاب. باسكو الا كانت الورقه بحال هكا شوفوا يديك كيفاش كتكون عوجه باش تكتب، الوغ كو الا كانت الورقه عوجه كتكون يدي مرتاحه باش تكتب، داكوغ. دونك كيخص لا في ديالي لا في توجور بوزيسيوني واحد 30 درجه على داك الساعات كندورها بحال هكا على اليمين. الا دورت الفوق دونك سي فيغ لا غوش، داكوغ، من التحت على اليمين. دونك كندوروها دون سو سونس لا بور كون بويس écrire دو مانيير بلو فاسيل. هادي اول حاجه، داكوغ. ثاني حاجه ملي كيكون وليد ديالنا كيكتب ايتترا باش غادي نعاونوه تو سامبلومون بدي ستيلو كي سون بلو فاسيل ا تونير. هاد الستيلوات اللي هما ساهلين باش غادي يقدر يكتب بهم، هاد الستيلوات بحال هاد الشكل هذا، داكوغ. الشكل هذا شنو كيكون فيه؟ تيكون فيه واحد، راه غادي يبان لكم هنايا واحد لا بيتيت فورماس بحال واحد المثلث هنايا. وهاد المثلث شنو كيمكنني ان كنحط لو بوس هنايا ولا اندكس هنا و l'annulaire هنا. Et donc du coup et pardon le majeur هنايا. Et donc du coup je peux tout simplement écrire plus facilement. هاد الطريقه هادي كوبلي كيفاش كنقاد لو ستيلو، كيفاش كنقاد الورقه، و اوسي على لا تونو ديال الظهر ديالي منين تنكون جالس كنكتب، وكيفاش كنكون يعني متجه بالنسبه للبلاصه اللي كنكتب فيها. سي تري امبورطون. علاش؟ انه هادو غير هاد ثلاثه الامور هادو منين تنخدموا عليهم، منين كان اون لي زاميليور، راه كنقصوا واحد الجزء كبير من صعوبات الكتابه، داكوغ. كنقصوا منه جزء كبير، وملي كنقصوا الجزء الكبير هذا كيبقى داك الساعات عاد فاش كنشوفوا واش كاين الوليدات اللي نيت عندهم دي ديفيكولتي كي نيسيسيت داك الساعات غيالمون اون بريزون شارج، وداك الساعات كنعرفوا شنو كاين، او الا كانت مثلا اون ديسغرافي او شي حاجه اللي غادي نتكلم عليها دابا شويه. داك الساعات كنحاولوا نعرفوا شنو كاين. داك الساعات كيكون عندنا البوسيبيتي دو دير يمكن راه ماشي غير الطريقه كيفاش كيشد السيلو او الطريقه كيفاش كيوجه الورقه او هذا، ولكن المشكل هو il est plus profond وكيتجه بلوس لدي choses plus importantes, d'accord. Alors les enfants sont souvent à prendre avec patience et avec des pincettes histoire de ne pas passer pour un sans dessin. Oui, vous avez tout à fait raison. خاص الوليدات ناخذ معاهم شويه الوقت والخطر ايتترا باش يتعلموا. يعني ما كاينش حتى شي واحد اللي كيبغي يتعلم بالجهد او لا هذا نفرضوا عليه ولا باش يفا développer les choses. Surtout ملي كيكونوا ديفيكولتي دو مانيير جينيرال وخاصه ديفيكولتي ديكريتور. راه بحال الا مشيتو عند شي واحد اللي مثلا كيلبس النظاره لانه ما كيشوفش مزيان، وبقيتو كتقول وحيدتي له النظاره وقلت له بقى تشوف تتولي تشوف مزيان، راه ما يمكنش. راه منين تجي شي واحد يكون عنده دي ديفيكولتي ديكريتور كيخصو الوقت باش هذا نعرفوا لي زادابتاسيون اللي خصو يداروا ليه باش يقدر يتجاوز داك الصعوبات. راه الصعوبات اللي كاينين راه ماشي هو اللي بغاهم، ماشي هو اللي قال انا صافي بغيت هاد الصعوبات بغيتهم يكونوا هكا باش انا نقدر هكا لانه جو فو مثلا يكون عندي المشاكل في حياتي اليوميه او لا. هو راه ماشي الخاطر حتى هو راه الا ديفيكولتي. والمشكل اللي نقدروا اللي كيتزاد عليه غالبا في لا سوسيتي ايتترا وفي الدراسه وهذا غادي نوليو نقولوا وهذا الوليد هذا ما بغاش يكتب. فوالا هاد الكلمه كتخرج، الوليد ما بغاش يكتب، ماشي ما قادرش يكتب او لا عنده صعوبه في الكتابه، كتخرج ما بغاش يكتب، ما باغيش يكتب. لانه ملي كنفرضوا عليه راه كيكتب ثقيل ولا راه كونت الى دي ديفيكولتي ديكريتور باش تعرفوها ان تي بو ليكسبرسيون ديال كيفاش كيكون عنده صعوبات في الكتابه. هاد صعوبات الكتابه كيفاش كيبانوا انه الخط ديالو ما تيكونش مقري،
ما يكونش مقري، تيكون صعيب انه نقرا، وهو براسو تيكون عنده مشكله انه يقرا. داكوغ. ثاني حاجه هو انه منين غادي يكون كيكتب كيعيا يديه كتعيا، كما قال لنا السيد الطلال، يديه كتعيا. دونك دوكو كيولي عنده واحد لا دولار، واحد لقيتها هنا في يديه، كيقول ما عرفت صافي عييت، ما بقاش قادر نستحمل هاد الحريق هذا، غادي نحط ما بقاش نكتب. وثالث حاجه فوق ما غادي توصل شي حاجه ديال الكتابه غيحاول يتجاوزها باش ما كان. هاد الامور هادو كيخليوني انا تنقول الوغ اتون، يمكن كاين شي حاجه اللي ماشي هي هذيك. الا كانوا عنده هاد الامور هادو صافي جيغ يمكن راه ماشي نخاطروا. شنو كنديروا حنايا كاخصائيين؟ فاش كيجي عندنا كندوزو واحد لو تيست ديكريتور. داكوغ. هاد لو تيست ديكريتور كيمكنني باش كنعرف واش السرعه اللي كيكتب بها مزيانه، واش الدقه اللي كيكتب بها مزيانه، يعني على حساب الحرف واش هو هذاك، يعني واش يعني واش كبير واش صغير واش اتسيتيرا. دونك هاد الامور هذه حتى هي كنرد لها البال. كنشوفوا اوسي على يعني ملي كيكون التردد، يعني ملي كيكون مثلا غادي يكتب نعطي مثال بسيط، مثلا غادي يكتب اون فرونسي يكتب ال مثلا او دو زيل او، ملي كيكتب داك دو زيل واش لي دو زيل غادي يكونوا كيتشابهوا او لا. هذا منين غادي يكون كيكتب في العربيه مثلا شي حرف اللي فيه شي كلمه اللي فيها يعني تاء جوج المرات او لا جيم جوج المرات او لا نيمبورط، هذا كيخصني نشوف عاوتاني كاسكو سافا دوني عاوتاني من هاد الناحيه هذه. دونك الامور هادو شويه في لي ديفيكولتي ديكريتور. دونك غالبا ملي كيكون الوليد ديالكم عنده دي ديفيكولتي سورتو لاج ديالو ملي كيكون تجاوز السي بي وتيوليو لي ديفيكولتي كيبقاو عنده، ما خسرنا والو. اللهم نديروا واحد الامور اللي غادي تمكننا انه نشوفوا هذه كاباسيتي داك الساعات حتى لا درناها اون فادير سي بلو سامبل بور نو. وداك الساعات سافا نو بيرميتر نعرفوا سواء عنده شي حاجه سواء راه ما عنده والو. الوغ الحاجه اللي غتقدروا تعاونوا سي جامي فوتر انفون دي ديفيكولتي في ليكريتور، داكوغ، اللي كيكون فيهم لي زانتيغرين باينين. داكوغ. وكيمكنوا ان لونفون يقدر حتى هو يعرف هذاك البلاصه اللي كتكون مختصه للكتابه كياخذ فيها واحد الوقت. داكوغ. سيتادير مثلا ملي غادي يجي يكتب هنايا شي حرف، مثلا ناخذ حنا حرف الالف، ملي غادي يجي يكتب حرف الالف اون سي كي فا ساريتي، الهمزه غتكون الفوق. ملي غادي يكتب حرف الفاء بان راه ما غاديش يتجاوز هاد الخط الاولاني ايتترا. دونك الحروف ديالنا يسون دون سو سونس لا. كيف ما كتشوفوا هنايا مثلا كيقول لك هاد البلاصه الخضراء هذه اللي هي مثلا فيها لو غازون، البلاصه اللي هي لي لتر مثلا بحال الباء بحال التاء بحال الفاء ايتترا. ملي كيكون شي حرف اللي كيطلب انه غادي يكون مثلا بلو با بحال العين مثلا، غادي يدير فاش غادي يكتب العين ديالو غادي يهبط لتحت. داكوغ. عاوتاني ما يكون عنده شي حرف كيطلب انه يكون فوق، دونك نسكو جا غادي يدير الف مثلا غيدير الهمزه هنايا. دونك دوكو هاد الامور هادو هما ساهلين وكيبسطوا لي شوز بور لي زانفون. اي في لابرونتيساج سورتو ملي تيكون الوليدات باقيين صغار، بحال هاد الامور هادو بحال هاد لي في هادو راه غتلقاهم سور انترنيت بوفره، نعاونوا الوليدات ديالنا انهم اسكي بويس فيغ دي شوز دو مانيير بلو سامبل. دونك دوكو الى عندي انا الامكانيه ان ما نديرهاش. داكوغ. دونك la question, Maria Casablanca, mon fils de 12 ans, droitier, il travaille bien, sa seule difficulté est qu'il tient mal le stylo et écrit très mal. D'ailleurs, il a du mal à utiliser la fourchette et le couteau, sinon il arrive à s'habiller seul. Merci beaucoup. Alors, تكلمت لكم tout à l'heure على واحد الاضطراب اللي هو اضطراب الكتابة. اضطراب الكتابة اللي كنسميه اون فرونسي ديسغرافي. شنو هو؟ الوليد ديالنا ولا البنيته ديالنا كيكون عندها كيكون عنده واحد اضطراب. داكوغ. اللي هو يعني تزاد معاها ماشي اضطراب اللي ان انا ما علمتوش مزيان ولا لانه هو ما بغاش يخدم مزيان او لا، واحد اضطراب اللي تزاد معاها. وهذاك الاضطراب تيخلي ان الوليد ديالنا ولا البنيته ديالنا ما كتقدرش تكتب دو مانيير ستركتوري. صافي دير ملي غادي يجي يبغي يكتب الخط ديالو ما غيكونش مقرا مزيان، غادي يكون عنده الحياء بلو رابيد، غادي يكون عنده هذا. وواحد المعلومه اللي نبغيكم ما تنساوهاش هو انه منين غادي يكون كيكتب راه لو فيت انه فاش كيكون كيكتب الجهد اللي غادي يخدم اكثر بكثير من الجهد اللي غيخدم نيمبورط كيل اونفون في الفئه العمريه ديالو. مثلا ناخذ جوج وليدات ديال 9 سنين، هذا الوليد عنده مثلا مشكل ديال الديسغرافي ديال اضطراب في الخط وهذا ما عندوش، هذا غادي ياخذ وقت كثير باش يكتب لانه غيطلب منه جهد كبير وغادي يعيا بلو رابيدمون كو هذا الثاني هذا اللي ما عندوش اضطراب. دونك دوكو سي بور سا كتشوف كاين شي وليدات اللي يعني في الدفتر ديالهم ما كيكملش دروس او ما كيكملش امور سيتيرا. كونت يا دي ديفيكولتي دو سو جون ضروري ما كيكون خاص اون بريزون شارج. هذاك لا بريزون شارج هي اللي كتعاون لونفون يتجاوز هذوك لي ديفيكولتي. دونك نتوما كنطلب منكم كاباء ولا كمؤطرين او لا كهذا منين تشوفوا الوليدات دون سو تيب دو ديفيكولتي
وجهوه فيغ ان سبيسياليست يدير لو بيلون ديالو ويعرف واش كاين شي اشكال نيت اولا ما كاين حتى شي حاجه. داك الساعات كنرتاحوا كنقولوا الحمد لله ما كاين حتى شي حاجه عند الوليد ديالنا. داك الساعات نقدروا نبقاو مرتاحين. داكوغ. الوغ بروشين كيستيون. الوغ Soraya de Rabat, ma fille de 9 ans, écrit très mal alors qu'elle est première de la classe. Est-ce que je dois l'obliger à répéter plusieurs fois l'écriture pour améliorer son niveau? سؤال مهم هذا، وشكرا على هذا السؤال مدام سوريا. منين كنكونوا كنكتبوا وعندنا صعوبات في الكتابه كيف ما قلتو طالع، بحال شي واحد ما كيشوفش مزيان وحيت له نهضر وقلت له بقى تشوف تولي تشوف مزيان. راه كلكان كي ديفيكولتي ديكريتور وبقيت كنقول له كتب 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 تتولي تكتب مزيان، راه ما عندهاش باش تنفعو. دونك كيخصني نعرف علاش عنده ديك الديفيكولتي ديكريتور منين جايين. الا كانوا جوست كما قلت لكم طالع لانه ما تيقولش مزيان، ما جاش ستيلو مزيان، ما جاش هاد الامور هذا، راه كنصلحوها. اذا ساعات ما كيبقاش مشكل. سي جامي لو بروبليم بلوز امبورطون مثلا عنده اضطراب في الخط، يعني في تعلم الخط، داك الساعات كيولي عندي مشكل واحد اخر. هذاك المشكل هو اللي كيخصو بريزون شارج باش كيقدر يتجاوز. والحمد لله ماشي هي شي امور اللي هي يعني كتستصعب علينا وما نقدرش نتجاوزوها. امور اللي سهله نقدروا نطوروها سون اوكان بروبليم، كنوصلوا لواحد النتائج الحمد لله هي يعني نقدروا نقولوا مهمه وفي واحد الظرف اللي محترم، يعني ماشي ما كتطلبش واحد سنوات او لا هذا. و en même temps كنقدروا نعطيو واحد بزاف ديال لي شوز كي فون فاسيليتي هذا. سيتادير نقدروا الا كانت صعوبات نيت امبورطونط غادي نقولوا مثلا في عوض اللي ما غادي يكتب الدروس دو مانيير هذا الوغ هو عنده اضطراب في الخط، غادي يولي داك الساعات غير نعطيوه دي كوبي ديال الدرس، لانه ما كنطلبوش منه انه يبقى يكتب هذه الكميه هذه بزاف باسكو عنده صعوبات في الكتابه. اولا مثلا فاش غادي يكون عنده شي فرض او شي امتحان، الا كانت الامكانيه انه هذا الفرض الامتحان يكون شفهي دونك غادي ندوزو له شفهي. علاش؟ لانه انايا الرغبه ديالي كاستاذ هو باش نعرف داك الولد او داك البنت واش عندها المعلومه، ماشي واش داك الولد او داك البنت يعني كتعرف تكتب الجواب. دونك سي بور سا كو كاينين شي طرق اللي حنا كنعطيوهم للوليدات باش كيقدروا نتجاوزوا هاد لي ديفيكولتي. الوغ Salima de Marrakech, à partir de quel âge on peut commencer avec nos enfants le geste d'écriture? Alors, comme je l'ai dit tout à l'heure, le geste d'écriture, qui à partir de 1 an et de 13 mois, et qu'on peut faire les gribouillages ديالهم, d'accord? Une fois qu'ils ont les gribouillages ديالو, donc vers entre 18 et 24 mois, c'est quand nous ندخلوا الحروف ندخلوا الامور de manière progressive. يعني ما خصكمش نتوما غترك يعني تبز عليه شي حاجه اولا هذا بروغريسيف، يتعرف عليهم يشوفهم بشويه بشويه. à partir de 3 ans et ça il va commencer à essayer de les reproduire بشويه بشويه. et ça on va essayer d'améliorer les choses petit à petit. من غادي نقادوا الخط ديالو نقادوا الامور ديالو اي بيان سور كل مره غادي يبقى يجدد الخط غادي يولي عندنا لا بوسيبيليتي يجدد الاكسبيريونس غتولي عندنا بوسيبيليتي انه يكتب مزيان. alors madame Najat de J'ai un enfant de 8 ans, CE3, et jusqu'à maintenant, il n'arrive pas à écrire, même pour la lecture. Il est sous-suivi d'orthophonie et psychomotricité et pédopsychiatrie, problème de dyslexie, dyscalculie. Alors, الوليدات اللي كيكون عندهم لا ديسلكسي او لا تكون عندهم troubles ديس دو مانيير جينيرال، تيكون عندهم واحد لو بوزون، واحد الضروره انهم كيكون عندهم تتبع عند بزاف ديال المختصين. كيكون عند البسيكوموتريسيان المعالج النفسي الحركي، عند يعني مروض النطق، عند البسيكولوج يعني طب النفسي ايتترا. دونك هاد الامور هذه كلها كتطلب واحد بيتيت ديناميك، يعني شويه صعيب شويه صراحه. الاباء الله يكون في العون تيكونوا شويه صعيب، خصو يمشي هنا خصو يمشي هنا خصو يمشي هنا، ولكن في واحد الظرف واجز واخا هكاك. يعني ملي كنخدموا كنتكلم على لا سبيسياليتي ديالي، ملي كنخدموا دو مانيير كوريكت لي باز ديال ليكريتور عند الوليد وكنوليو ديك الساعات الا ديفلوبي لي شوز دو مانيير كوريكت، داك الساعات كيبقى يطور مع لورتوفونيست هذاك لو لونغاج داكوغ، يعني الفوكابولير ديالو والامور وهذا، باش كيولي يعرف ان تي بو كيفاش يولي يكتب الكلمات ايتترا ويولي يشكلها ويولي يقراها ايتترا. ولكن لو جيست دو ليكريتور اون لي ميم كيكون لك ساعات تخدم اون امون مع لو بسيكوموتريسيان. الوغ
Kalima de Rabat, ma fille de 9 ans ne termine jamais la copie de ses leçons et les devoirs. Elle laisse toujours les lacunes et n'aime pas trop écrire. Est-ce qu'on doit consulter? Alors, كيف ما راه سبقت جاوبت على السؤال هذا tout à l'heure ملي كنت كندوي. ضروري خاص نديرو ان بيلون باش نعرفوا un petit peu شنو كاين سورتو عندها 9 سنين، يعني يكون جينيرالمون تكون طورات يعني عندهم المشاكل في هذا المستوى هذا. دونك دوكو خاص ضروري ديك الساعات نديرو ان لا اله الا الله ان بيلون باش نقدروا نوصلوا ديك الساعات نعرفوا علاش كاين هاد لي ديفيكولتي هادو، علاش كيخلي هاد لي بلون، علاش كيخلي هذا. Alors, mon fils de 10 ans en CE5 ne fait pas d'efforts pour améliorer son écriture, il n'a pas la patience pour s'appliquer, il veut vite en finir. يمكن باسكو تو سامبلومون كتجيه صعيب بزاف انه يبقى يكتب. دونك بالضروري خصكم تعرفوا علاش ان هذه المشكله هذه. ديما منين تاخذوا، منين تجيكم شي معلومه ديال راه كيكتب بزربه لانه بغى يسالي او لا هذا علاش ما كيتعجبوش ليكريتور. ليكريتور بيان سور ماشي كلنا غتعجبنا، ماشي اي واحد يكون كيعجبو كيكتب، ولكن علاش ما غتعجبوش وعلاش غادي تجيه واحد الحاجه اللي هي صعيبه بزاف. اسكو كاين شي حاجه من موراها بوغ كا ديفينيغ هذا؟ ممكن باسكو عنده شي مشكل في الانتباه، دونك دوكو ما كيقدرش يبقى مركز بزاف وكيخصو يدير شي حاجه اخرى من موراها، ولا كيفكر انه يدير شي حاجه اخرى. دونك دوكو سا با دوني سا، لانه كنلقاو بزاف عند المشاكل عند الوليدات اللي عندهم فرط في الحركه او لا في مشكل في الانتباه ولا في اضطراب ديال الانتباه، تيكون عندهم هذا المشكل والسي ديال الكتابه. ولكن في حد ذاته هو ماشي مشكل الكتابه بيور، هو مشكل اللي كيكون ناتج على الانتباه. دونك دوكو كيجي من موراه بزاف ديال لي شوز. دونك Madame Halima, ma fille est agressive, elle parle d'une manière comme un adulte, à savoir qu'elle voit des films avec son papa. Maintenant, elle m'attaque si je lui demande de ne pas faire quelque chose. Je ne sais pas quoi faire avec elle. Et merci d'avance. Alors, il faut essayer de نردوا البال شنو الوليدات ديالنا كيشوفوا وشنو الوليدات ديالنا كيكون عندهم كمثال. يعني مثلا ملي غادي يخرج للمجتمع وغادي هذا، حنا عارفين المجتمع كيفاش داير وعارفين شنو الامور اللي يقدر يسمع والامور اللي يقدر هذا. في التلفاز لا ميم شوز، خصنا نردوا البال شنو كيشوف، نردوا البال شنو كيسمع، لانه الوليدات كيتعلموا اون كوبي. الحاجه اللي شافها كيبغي يرددها، لانه عند لانه هكا ديما تعلم. منين كان بيبي هو انه تعلم لي ديبلاسمون اولا الكلمات اولا هذا كلشي تعلم وهو كيشوف وكيردد. دونك دوكو كيكون ديك الساعات فلاج اللي هي فيه باقي ما واصلاش ان تفرق شنو اللي مزيان وشنو ما مزيان، شنو اللي عندها الحق دير شنو ما عندهاش الحق دير. الا كانت عندها ان اكزومبل، مثلا شافت شي واحد كيدوي مع شي وحده ولا شي واحد كيدوي مع ماماه بحال هكاك، راه غتردد نفس الفعل سون بورتون سافوار هذا. دونك دوكو خاصنا حنا نقننوا شويه هذا الاطار، ندير واحد الاطار اللي غادي يخليها تفهم شنو الحاجه عندها الحق دير والحاجه ما عندهاش الحق دير. Alors, Hamid de Marrakech, mon fils de 10 ans, écrit au début de la leçon bien et finit sa leçon en écrivant petit et très mal. D'ailleurs, il n'arrive pas à mettre ses espadrilles ou fermer sa chemise. هذا الامر اللي كيتكلمنا عليه سي حميد كيقدر يكون ناتج على تو سامبلومون واحد الخلل في الاداء. يعني ماشي بالضروري، ولكن يقدر يكون خلل في الاداء، لانه من تكون عندنا مشكل اي في الكتابه، اي في اللبس، اي في الامور اليوميه، يعني كيكون كيطيح بزاف او لا كيتضرب بزاف او لا ما كيعرفش يوجه نفسه في يعني في المحيط ديالو او لا هذا، كيقدر يكون عندنا هذا المشكل هذا. باغ كونطخ ما خاصناش نقولوا راه هو عنده خلل اداء راه ما عنده حتى شي حاجه. دونك دوكو بالضروري حنا ديما تنقولوا وتنعاودوها une consultation d'abord chez son médecin عند الطبيب باش كنعرفوا بان ما كاين حتى شي مشكل على المستوى العضوي، ما كاين حتى شي حاجه اللي كتقدر تطرح لنا هاد الصعوبات هذه. مين كنحيد المشكل العضوي داك الساعات كنولي نشوف عند سبيسياليست ديال الحركه ولا سبيسياليست ديال النطق او لا النفسيين، باش نعرفوا ان بي شنو هما الامور qui sont on va dire dans ce sens là يقدروا يكونوا امبورطون. Alors, merci pour la réponse. Je veux ajouter que cette agitation est accompagnée d'un manque de concentration, la chose qui influence son apprentissage. Donc, داكشي كما قلت لك مدام اسماء، يمكن راه كاين واحد المشكل في الانتباه اللي كيشكل عنده واحد الاشكاليه في الكتابه. Donc, Sana de Casa, est-ce que c'est toujours possible de traiter les problèmes d'écriture chez mon adolescent de 14 ans? On n'arrive plus à comprendre ce qu'il écrit. Bien sûr, il est toujours possible. Alhamdulillah que c'est toujours possible. كنقدروا نخدموا مع الوليدات اللي واخا عندهم 14 عام. يعني باش نعطيكم مثال، هاني
يعني اكطويلمون يعني في هذه السنه هذه متبع مع واحد الوليد اللي في البكالوريا. يعني ما كاينش شي مشكل انه نقدروا نقولوا لا وراه يعني صافي سي ترو طار، ولا صافي راه تعلم يتجاوز هذيك الصعوبات، ولا لا. نقدروا نعلموا الوليدات في نابورت كيلاج. الحمد لله دايوغ على ان كاين هذا لا بوسيبيتي، لان كنقصوا شويه من العبء ديالهم، سورتو ملي كيكونوا في الامتحانات او تكون هذا تكون عندهم كيستصعب عليهم انهم اي بيان سور يجاوبوا على الاسئله اللي عندهم او الامتحان اللي عندهم، ومن فوق ذلك يبقاو عاوتاني رادين البال الخط ديالهم والدقه ديالو، واش مكتوب مزيان، واش مقري مزيان، واش هذا. دونك دوكو الحمد لله نقدروا نخدموا على هذا المستوى هذا. الوغ السي حمود تيقول لنا ام صهيب كتسول ولدي توحدي 6 سنوات كيشد القلم مزيان ولكن ما تيبغيش يكتب، واخا درت له معزز ولكن دغيا تيعيا وينوض ينقص حركي بزاف. وشكرا جزيلا استاذ. الوغ اللي خصنا نعرفوا ان الوليدات اللي عندهم توحد كيطلبوا واحد الوقت ماشي ديما، ولكن غالبا ما كيطلبوا واحد الوقت اكثر باش انهم يتعلموا اللغه الكتابيه. علاش؟ لانه باش يفهم بانه علاش خصو يكتب ولا بلاش غادي نوصلوا بالكتابه او لا، هذا الامور هادو كطلب سي ان بو ديفيسيل بور، كيخصو واحد شويه د الوقت دادابتاسيون. دونك الصبر، خصنا نصبروا معاهم ونبقاو ناكدوا، يعني ماشي نفرضوا عليه انه يكتب، نبقاو ناكدوا فوالا ها علاش غنكتبوا، ها شنو غتمكن هاد الكتابه هذه، كاسكو سا نون بيرمي دو فير، اش غنوصل ليها، نقدر نتعلم بها نقرا، نتعلم بها نكتب، نقدر نتواصل بها، نقدر هاد الامور هذه. وداك الساعات غادي يقدر يوصل لواحد النتيجه. زياده على ذلك الوليدات اللي هذا غالبا في هذا الوقت اللي حنا فيه دابا ديال المعلوماتيات ديال التليفون ديال التابلت الى اخره، حتى الا بغى يشوف شي حاجه ولا بغى هذا بالضروري خاصو يكتب. دونك دوكو باش ضروري خاصو يفا رونتري المعلومه. دونك الا بغى يدخل داك المعلومه بغى يوصل ليها خاصو يتعلم يقرا، خاصو يتعلم يكتب. دونك كيخصنا حنا اون فا فافوريزي اون فا دير هاد لابرونتيساج بشي حاجه اللي هو تقدر لانتيريس. داكور دونك صعيب نبقى نجاوب يعني دو مانيير بريسيز لكل واحد، لانه كنحاول نبقى دو مانيير جينيرال غير باش ما نهربش بزاف على الموضوع. ولكن خصوصا يعني ناخذ الدقيقه على الموضوع هذا ديال الوليدات التوحد والمشاكل ديال الخط عندهم. يعني ماشي شيء غريب، يعني تيكون عندهم بزاف، غير هو حنا اون بو اميليوري داك الساعات لي شوز دو مانيير ان بو بلو ستركتوري باغ لا سويت. خصنا ناخذوا كما قلت لكم شويه ديال الصبر. الوغ لكن كتابيا كاين اخطاء كندوي على المستوى الاول. كتابيا تيكونوا اخطاء لانه تيكون عندنا راه ماشي متفقاش، راه غير ما فهمتيش الفكره مدام مريم على انك تكلمتي على هذا. شفهيا بالعكس راه هي اللي قلت لكم، هي اللي غتعطيك المعلومه الدقيقه. وكتابيا ما يقدر يكون عنده اخطاء، راه سي اكزاكتومون سكو جي دي. علاش غيكونوا اخطاء؟ اللي يمكن في لا ستركتوراسيون ديال الجمله، في الطريقه باش غادي يشكل الجمله، باش غادي يشكل كلمات دقيقه، ما يقدرش يتوصل لها بواحد السهوله. الوغ كيفاش غادي يكون شفهيا غادي تقدر تكون عنده بوكو بلو فاسيل. دونك finalement احنا متفقين madame. Alors, Nadia de Fès, mon fils de 8 ans, tient le stylo de manière tendue à tel point que ça lui arrive de trouer les feuilles. Comment puis-je l'aider? Encore une fois, راه ملي تيكون عندي هاد المشاكل هادو خاصنا يعني نطوروا هاد الامكانيه هادي. صافي دير عندي مشاكل في الكتابه. علاش عندي مشاكل في الكتابه؟ منين جاي المشكل في الكتابه؟ منين جاي عندي المشكل ان كنبرك بزاف؟ لانه ملي تيكون لو تونوس مجهد بزاف صافي كيجي واحد العياء بزاف. دونك صافي يمكن كيكون عنده الحرق في يديه من بعد انه كيكتب، سورتو ملي كيكون كيكتب شي حاجه طويله. دونك هاد الامور هذه كتطلب شويه ديال يعني خصها تتخذ بعين الاعتبار، من ناخذوهاش حنا سهله ولا شي حاجه. دونك نحاولوا نركزوا شويه على هاد النقطه هذه. Alors, votre avis sur mon commentaire en haut. Je ne sais pas si j'ai lu votre commentaire quand tu m'as dit, sinon je vous invite à me le renvoyer. Là, alors, salam docteur, ma fille de 6 ans au CP, son écriture est catastrophique. En plus, elle ne veut pas écrire. Blita, عندها 6 سنين، سي جامي ليكريتور ديالها باقي ماشي هي هذيك ماشي مشكل، باقي صغيره باقي كتعلم. باغ كونطخ الا كان المشكل بقى مواظب، اسمحوا لي، بقى المشكل بقى مكمل السنه المقبله وما تطورش وما كان حتى شي حاجه كيفا اللي لا ايتي اميليوري اون فادير اسنيفو لا، داك الساعات خاص اون اساي دو نعرفوا علاش عندها المشكل في الكتابه. encore une fois il va falloir bilanter. Alors mon fils de 4 ans n'aime pas apprendre et n'aime pas apprendre à écrire, je ne sais pas comment faire pour l'encourager. Alors madame Khadija, ما عرفتش واش كنتي معنا من الاول ديال لو لايف، ولكن الا كنتي ما كنتيش معنا من الاول دو لايف je vous invite inchallah tout à l'heure à venir تشوف le début du live. J'ai donné beaucoup de conseils à ce niveau là.
Alors, est-ce que c'est normal, sachant qu'elle ne se concentre pas assez, elle est trop active? Merci de votre réponse. Ça peut être normal, comme ça peut être, ça ne pas être normal dans ce cas. خاصكم كما قلت لكم تبقاو مراقبين على حسب الامور اللي يقدروا يجيو ان شاء الله من بعد. Alors, message inbox, Leila de Casa, très intéressant, merci beaucoup. Alors, ma fille de 9 ans souffre d'une STB et elle a un retard d'apprentissage et donc un retard d'écriture. Aujourd'hui, elle écrit quelques lettres et mots. Nous avons consulté un spécialiste de l'écriture à l'étranger qui nous fait comprendre que quand on est bébé, c'est notre corps qui donne des ordres au cerveau. Ce dernier enregistre ses acquis et par la suite, c'est l'inverse, sauf que c'est dans le cas de ma fille, elle est toujours à l'étape où c'est son corps qui donne de l'ordre à son cerveau. Du coup, le cerveau ne distingue pas entre gauche, droite, haut, bas, etc. On passe minimum 3 à 4 cases dont là nous sommes en train de lui faire des exercices corps pour entraîner son cerveau à faire différence. Qu'est-ce que vous en pensez? Alors, الحاجة اللي نقدر نقول على هذا المشكل هذا quand on a des difficultés à ce niveau-là حنا في لا باز ديال الخدمة ديالنا كنخدموا بزاف بلو كور كنخدموا بالذات ديالنا بزاف علاش لانه الذات ديالنا هي اللي كتمكننا نوصلوا لواحد لا ديفيكولتي كنوصلوا لا باز ديال لا ديفيكولتي سافو دير منين كنكون كندير شي حاجه ولا كنكون جيكسبيريمونت كنكون كنجرب واحد لو جيست داك ليكسبيريونس اللي كندير elle est plus importante que ce que je suis en train tout simplement de voir ou là غير de penser etc. خاصني نجرب بالذات ديالي نجرب علاش لانه حنايا دايوغ غتكونوا اي واحد فينا عنده هذه التجربه هذه مثلا الا شي نهار تلاقيتي مع شي واحد وكيتكلم شي لغه اخرى او هذا غير بالحركات ديالنا بالذات ديالنا كنقدروا نوصلوا لواحد النتيجه كنقدروا نوصلوا لواحد ليشانج هذا ليشانج هذا il est possible grâce à notre corps donc c'est à nous de pouvoir un petit peu نخدموا بالذات ديالنا le travail avec le corps est très important. D'ailleurs c'est la base ديال الخدمه ديالنا حنا en tant que psychomotricien في العلاج النفسي الحركي في العلاج العلاج النفسي الحركي سي تري امبورطون كنخدموا بالذات وهي الاساس ديال كاع داك الامور اللي غادي نقدروا نبغيو نعلموا للولاد ديالنا دونك il faut essayer d'un petit peu d'améliorer هذا الجانب هذا دونك je suis tout à fait du même avis نخدموا بالذات بلو كور ديالنا هي كوم باز ونشوفوا داك الساعات les choses comment ils vont évoluer bien sûr beaucoup de patience etc لانه il faut un petit peu gérer هاد les difficultés كاين دو باز اللي حنا عارفينهم دونك دوكو ملي كنعرفهم خصنا نتعلموا كيفاش نتجاوزوهم وكيفاش نتعايشوا معاهم. Alors, moi aussi, mon fils de 13 ans qui écrit très mal, que faire? Je viens de vous joindre. Alors, j'ai déjà répondu à la question, mais ça va me permettre un petit peu de faire le topo de Hachikoulou Ligelt. Nous aurons un dernier petit élément avant de terminer, Inch'Allah, le live. Ça, je pense que ça permettra de répondre à les questions. Ni qu'on a des problèmes d'apprentissage d'écriture de base qui نحاولوا نخدموا عليها اون امون يعني منين كيكون الوليد كيكون باقي كيتعلم الكتابه ولكن سي جامي الولد ديالنا تجاوز هذاك لاج ديال انه يتعلم الكتابه ولا عنده جوج دي ديفيكولتي ايتترا بار لا سويت كون نو بو بلو اميليوري دو مانيير يعني فاسيل ايتترا داك الساعات يا بوزون دو بريزون شارج خاص يكون ترويض خاص يكون لو ريكور للعلاج النفسي الحركي pour pouvoir un petit peu améliorer l'écriture ديالو parce que l'écriture يعني انا نعطيكم دابا الطرق ساهلين باش كنخدموها حنا وباش كنطوروه كما قلت لكم طالع عندي لا ليتر كنحاول نصوبها ماتيرياليز باش كنحس بها جو بو اكرير دون لو سابل يعني ما كانش لو سابل ما نكتبش في الرمله نكتب غير كانت غير السميده في الدار او شي حاجه جبنا واحد اون بواط اللي شويه غارقه تيتيغا باش يبانوا الحروف اللي غادي نخلي نقدر بالكتابه نقدر جو بو كري اون هيستوار غادي نخلي الوليد او البنت ديالي يكتبوا تكتب اون هيستوار ايتترا وحنا نبقاو نعاونوها انه غتشكل هذيك ليستوار دونك الفا فير نقدر نعطي هذاك داك الكتاب الهزلي داك لا بوند ديسيني وفي داك لا بوند ديسيني نعطيها هي تعمر هذوك لي بوتي سيركل ديال لي ديسكوسيون ديال شنو غادي شنو قال شكون وشنو ايتترا باش نقدروا نوصلوا لواحد الحاجه qui ne mérite on va dépasser le fait d'écrire en tant que tel on va passer à autre chose d'accord
Alors, pouvez-vous nous parler un petit peu sur les grands axes de la prise en charge psychomotrice de la dysgraphie? Qu'est-ce que vous travaillez exactement chez les enfants? Qu'est-ce qu'on va travailler chez les enfants؟ شنو غنخدموا عند الوليدات اللي عندهم يعني خلل ولا اضطراب في الكتابة. tout simplement غادي كنخدموا على لا باز ديال لو جيست غرافوموتور اولا وكنخدموا على لا موتريسيتي فين دو مانيير بلو بريسيز يعني الحركات الدقيقة كنشوف واش الحركات الدقيقة عندها اونتر كيمي داك الدقة اللي خصها تكون عندها في الفئة العمرية اللي كيكون كينتمي لها الولد او البنت اللي كنكون كنخدموا معاه ومن موراها كنحاولوا نشوفوا الا كانت كاع ديك الحركه دقيقه كيفاش داير داك لو جيست غرافوموتور كيفاش داير الحركه الكتابيه كيفاش دايره يعني ملي كنكون كنخدم في لو غرافيزم كنشوف واش الى دي ديفيكولتي واش الى هذا واش الى دي ديفيكولتي دو فريكونس واش ديفيكولتي دو تاي واش الى ديفيكولتي هذا واش الى ديبوندامون دو شنو عنده كم هذا باسكو الديسغرافي ماشي كلشي عنده لو ميم ديفيكولتي داكور وماشي كلشي بنفس الحده دونك كل واحد وكيفاش كنقدروا on travaille de manière générale on travaille sur ça on travaille sur la régularité on travaille sur l'orientation sur la structuration spatiale يعني لانه هذاك الورقه اللي هي غادي يكتب فيها كيفاش جو في لا ستركتوري ولذا ديما كنشجع لي بارون ايتترا نخدموا دي بيتي زيكزيرسيس ديكريتور كوم سا مع الولاد ديالنا فاش يكونوا صغارين داكور سي بور فير دي ديسان من موراها ولكن on va faire des traits ها لو تري فيرتيكال لو تري اوريزونتال داكور ونشوف كيفاش نديرو تري اوبليك ونشوف من موراها حتى هو هذا داك لو تري فيرتيكال و اوريزونتال غادي يقدر مثلا نشكل به ان كاري ايتترا دونك هاد يعني مثلا راه كاينين بزاف ديال الامثله دونك غادي نخدم لو تري اوبليك داكور باش غادي نصوب مثلا ان تريانغل ومن موراها جو بوفوار فيغ ان ديسان كي فا دون لو سونس غادي نقدر نخدم به ان رون نقدر نخدم به اون بوكل نقدر نخدم به اون سورت باش نسامبليفيو حنا نخدمو سورت دو بوس مثلا باش غادي نصوب واحد الشكل اللي هو بسيط داكور لا ميم شوز انفيرسي باش غادي نكون عارفين لا باز ديال ليكريتور غنصوب واحد القوس غادي نصوب يعني هاد الامور هذه كلها كتمكنني انه كنوصل كنوصل لواحد النتيجه دو مانيير بلو سامبل وبيان سور ملي تيكون عندي وليدات اللي هما فورسيمون تجاوزوا لاج انهم غادي يتعلموا الكتابه داك تو سامبلومون كونت هي دي ديفيكولتي il faut une prise en charge يعني y a pas de magie خاص ضروري واحد التتبع اللي كيخلينا كنعرفوا علاش عنده داك المشكل et donc j'espère avoir répondu de manière un peu plus générale à toutes vos questions de toutes les manières الا كانت بقى عندكم شي تساؤل كان داك الساعات مرحبا بكم تصيفطوا لي شي يعني رساله سواء الخاص او على في لا بوات ديال لاسوسياسيون ام سي باسكو جو ريبون سور لي كيسيون ام سي دونك كنتمنى نكون جاوبتكم على الاسئله ديالكم اليوم وكنشكركم بزاف على المتابعه ديالكم ونعطيكم موعد ان شاء الله في موعد مقبل الا كانت يسمح لنا الوقت ان شاء الله دو ريبوندر لفو كيسيون دونك كنشكركم بزاف على المتابعه جو دي ا تري بيانتو ميرسي دو فوتر انتيري او revoir